Bonjour, aujourd'hui on va apprendre les suffixes. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. اليوم سنتعلم ما يسمى بالles suffixes في النحو la grammaire en français باللغة الفرنسية. Suffixation. أول شيء ماذا نقصد بsuffixation؟ La suffixation est la dérivation lexicale qui consiste à ajouter un suffixe. إذا عندما نضيف suffix لكلمة فنحن نقوم بما يسمى بلا suffixation. هي la dérivation، هي الاشتقاق لكسيكال المعجمي. إذا نشتق كلمة من كلمة أخرى بإضافة ما يسمى suffixe. ماذا نقصد بالsuffix؟ C'est un petit élément derrière le radical. On dit aussi racine ou base. إذا le suffixe هو كلمة أو عنصر صغير يكتب في آخر أصل الكلمة أو أساس الكلمة. racine نقصد بها أصل، base نقصد بها أساس الكلمة. Pour former un mot nouveau كي نكون أو نركب اسم جديد ayant un sens différent الذي سيكون لديه معنى جديد أو مختلف différent. إذا سنبدأ le suffixe heure و euse. Chanter فعل غنى c'est un verbe du premier groupe. إذا هو فعل مجموعة الأولى لأنه ينتهي ب er. نحذف la terminaison er ونضيف le suffixe heure. chanter غنى chanteur المغني. إذا قمنا باشتقاق كلمة chanteur من الفعل chanter بإضافة le suffixe heure. mentir فعل كذب. menteur حذفنا la terminaison er وأضفنا le suffixe heure فأصبح لدينا mentir كاذب و menteur mentir فعل كذب عفوا menteur الكاذب أو كاذب. نفعل نفس الشيء بالنسبة للمؤنث ونضيف le suffixe euse مثل chanter chanteuse مغنية mentir menteuse كاذبة. إذا euse هي للمؤنث ولكن هذا لا يعني أنها قاعدة عامة. هناك استثناءات. joie joyeuse joie هو الفرح joyeuse سعيدة أو فرحة. إذا الحرف I تحول إلى Y وحذفنا E ثم أضفنا le suffixe euse. إذا كما قلت ليست هناك قاعدة ثابتة لاستخدام les suffixes أو إضافتها للكلمات الأصلية مثل فعل boire. إذا الآن سنتعرف على le suffixe able و ible. لدينا boire هي فعل شرب buvable صالح للشرب. لاحظوا أن جميع الحروف الأصلية اختفت تقريبا ما عدا الحرف B وأضفنا U V ثم le suffixe able كي نحصل على كلمة جديدة buvable هي من نفس أصل le verbe boire ولكن حروفها تقريبا كلها مغايرة. Accepter le verbe accepter هو فعل قبل. إذا c'est un verbe du premier groupe لأنه ينتهي ب er. عندما نحذف er نضيف le suffixe able فيصبح لدينا acceptable مقبول. le verbe lire إذا تقريبا نحتفظ فقط بالحرف li. le verbe lire هي فعل قرأ. عندما نضيف الحرف S لأن لدينا دبل إي الأصلية وإي الموجودة في le suffixe فيصبح لدينا lisible مقروء. on dit une écriture lisible كتابة مقروءة. le verbe viser فعل رأى visible
مرئي. إذا هنا حذفنا ER وأضفنا إيبل. نمر الآن إلى le suffixe sans. إذا هناك عدة suffixes أنا اخترت لكم أهمها. comme dans le verbe comparer فعل قارن لدينا la comparaison. إذا لاحظوا أن هنا حذفنا ER فعل قارن حذفنا ER la terminaison وأضفنا AI كي تصبح comparer ثم le suffixe sans. comparaison يقرأ بحرف الزاي ز يصبح صوت ز لأن لدينا قبلها الحرف إي. إذا قلنا أن اس عندما تكون بين حرفين متحركين entre deux voyelles le son إذا الصوت يصبح صوت حرف الزاي وليس السين. فنقرأ comparaison. livrer livraison تسليم. إذا livrer حذفنا la terminaison ER du verbe وأضفنا AI مثل ما فعلنا في المثال السابق ثم sans le suffixe وتقرأ livraison لأن S بين I و O. تسليم. trahir خانة فعل خانة. إذا نحذف R ونضيف sans فتصبح trahison لأن S بين I و O. entre deux voyelles on aura le son Z. إذا سيكون لدينا الصوت صوت الزاي وليس الS. نمر الآن إلى le préfixe sion. le verbe observer فعل لاحظ لدينا la terminaison ER نحذفها ونضيف A كي تصبح observa ثم le suffixe sion ملاحظة observation. admirer فعل أعجب admiration نفس الشيء نحذف ER ونضيف A فتصبح admira ثم le suffixe sion فتصبح admiration إعجاب. فعل former كون أو درب. إذا هنا نحذف ER نفس الشيء ونضيف A فتصبح forma ثم نضيف le suffixe sion فتصبح تدريب formation أو تكوين نفس المعنى. نمر إلى suffixe آخر. لدينا ANCE ANCE كمثال la tolérance التسامح. نمر الآن إلى le suffixe ure déchirer عفوا déchirer déchirure. إذا le verbe déchirer ça veut dire verbe مزق نحذف ER فتصبح لدينا déchirure تمزق. ليغاتوري هي فعل ضمادة ليغاتور هي ضمادة. إذا الضمادات التي نستعملها لتضميد الجروح تسمى باللغة الفرنسية ليغاتور. إذا نحذف ER ونضيف UR. نمر الآن إلى آي AILLE battre. إذا حارب أو تقاتل فعل وهناك le verbe se battre نحذف TRE ونضيف I فتصبح bataille ونقصد بها الحرب. لدينا فعل entailler. إذا نحذف ER ونضيف فقط E لأن موجودة في الحروف الأصلية فتصبح entaille هي شق.
نمر الآن إلى le suffixe mon. éloigné هي ابتعد، éloignement ابتعاد. إذا هنا نحذف ER ونضيف mon، أو نحذف R فقط ونضيف mon كي تقرأ éloignement. lourde نضيف mon، lourdement، lourde هي ثقيل، lourdement أي بشكل ثقيل. douce ناعم أو رطب نقصد بها douce ناعم أو رطب. doucement أي بنعومة، وقد نقصد بها أيضا بهدوء أو ببطء. vive vivement بشدة. paisible paisiblement أي بشكل سلمي. إذا هنا فقط نضيف mon. penser pansement هي الضمادة. penser هي مثل الفعل الذي سبق لنا وأن تعرفنا عليه في ليغاتوري. إذن لديهم نفس المعنى. pansement هي الضمادة. نمر الآن إلى le suffixe ad. baigner نضيف لها بعد حذف ER نضيف لها ad فتقرأ بنياد. بنياد نقصد بها السباحة. نمر الآن إلى le suffixe âge. jardin هي الحديقة أو البستان. jardinage نقصد بها البستنة. إذا هناك بعد كل هذه السوفيكس تعبر إما عن لو كاركتير. لو كاركتير هي الصفات مثل اس عندما نضيف لو سوفيكس اس أي او 2 اس او. هنا قرأت بصوت اس لأن لدينا اس كتبت مرتين. لو أننا كتبناها مرة واحدة لقرأت از لو كانت لدينا اس واحدة، ولكن بما أن لدينا دبل اس أي اس مرتين أو مضاعفة فنحن نقرأها بالصوت السين. on a gentil gentillesse. إذن gentil هو شخص لطيف، gentillesse هي لطف. délicate délicatesse إذن نقصد بها برقة. tu es délicate. délicatesse هي الكلمة المشتقة نقصد بها برقة. poli مهذب. politesse تهذيب. إذا لاحظوا هذه الكلمة هذا لو سوفيكس يعبر عن لو كاركتير. لو كاركتير هو التعامل، الطريقة التي نتعامل بها، الصفات التي نتعامل بها. إذا gentil gentillesse، délicate délicatesse، poli politesse. أيضا قد نعبر عن انتمائنا إلى منطقة habitant une région، أي نعبر عن أصول السكان. مثلا لدينا un AIN et AIS و OIS IN IEN. إذن هذه السوفيكس هي تعبر عن المنطقة التي ينتمي إليها الشخص. مثلا ماروك بلد المغرب، un marocain. إذا عندما نضيف السوفيكس un فنحصل على ماروكان مغربي.
Mexico. Un Mexicain. إذن بعد حذف الحرف O وإضافة un فنحن نحصل على Mexicain مكسيكي. Liban نضيف AIS فنصبح لبناني لبناني. ليون إنها مدينة في فرنسا مدينة ليون نضيف AIS فتصبح ليوني ومع تضعيف الان. شين الصين وشينوا مع حذف الأو أي صينية. تونيزي لا تونيزية تونس عندما نضيف و OIS le suffixe ونحذف IE تصبح تونيزوا. إيجيبس égyptien مع حذف الأو في الأخير وإضافة le suffixe ien. Paris parisien باريس باريسي. إذن لدينا ماروكان مغربي مكسيكان مكسيكي لبناني لبناني ليوني أي من مدينة ليون شينوا صيني تونيزوا تونسي إيجيبسيان مصري باريسيان باريسي. لدينا أيضا le suffixe iste ISTE موديل موديليست نقصد بها مصمم نحذف الحرف E ونضيف le suffixe iste فنحصل على موديليست. garage نقصد به المرآة بجاراجيست. هنا معناها الشخص الذي يهتم بالمرآة قد يكون ميكانيكي فكتبت لكم ميكانيكي جاراجيست ستان جاراجيست أي مهنته. art فن عندما نضيف إيست تصبح كلمة artiste فنان. لدينا أيضا le suffixe isme libéral ليبرالي إنها نوع من الأنواع التيارات السياسية نضيف إيزم فيصبح ليبراليزم الليبرالي ليبراليزم. إيديال مثالي عندما نضيف إيزم إيدياليزم أي مثالي إنها نوع من أنواع المعتقدات أو التيارات السياسية. Alors c'était le cours d'aujourd'hui. كان هذا درسنا لليوم. les suffixes تعرفنا على أغلبية les suffixes وكيفية إضافتها للكلمات. قلت أنه لا توجد قاعدة ثابتة لأن كل كلمة تحدث عليها تغييرات في حروفها الأصلية. قد يكون فيها أيضا إضافات أي نضيف أحرف جديدة وقد نغير تقريبا كل الحروف فقط حرف واحد نحتفظ به. إذا لا توجد قاعدة ثابتة لهذا الدرس فقط مع التمارس والتعرف على أغلبية الكلمات التي نضيف لها للسوفيكس. إذا أعجبكم الفيديو لا تحرمونا من اشتراككم لتشجيع القناة. اضغطوا على اشتراك أبوني واضغطوا على الجرس كي تحصلوا أو يصلكم جديد القناة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.